تخيلوا يا جماعه كل ده جمبري، دي بودره جمبري كده. عمرك شفت بودره جمبري؟ اهو ده جمبري حولناه لبودره. بطاطس محمره بطعم الجمبري. مساء الفل عليكم. وصفة النهاردة يا جماعة بصراحة مش بتاعتي، وصفة النهاردة اقترحتها صديقة الصفحة بتاعتنا اهي، وبصراحة لما قريت الكومنت بتاعها عجبتني جدا الوصفة. ليه عجبتني؟ أنا بحب جدا يا جماعة الحاجات اللي بتتعمل ببلاش، يعني دي حاجة روس الجمبري وقش الجمبري دول حاجة هتترمي، ممكن تروح تشتريها من عند محل سمك يديلك أصلا ببلاش. وأنا قبل كده كنت عملت بالقشر ده شوربه جمبري تحفه، ورز بالجمبري، وحاجات كتير قوي، وحاجه ببلاش ومتاحه للكل. هجربها معاكم وهقول لكم رايي فيها بصراحه. يلا بينا. اول حاجه يا جماعه هنجيب القشر والروس، هنغسلهم كويس جدا جدا جدا، هنفضل ننقعهم في ميه ونسيبهم شويه ونصفي الميه وننقعهم في ميه لحد ما يبقوا نضاف خالص، لان مش عايزين اي زفاره. بعد كده هنسيبهم ينشفوا خالص في المصفى، وبعدين هنجيب تري زي ده نحط عليه ورقه زبده، ونروح جايين فرشين القشر بالشكل ده. بعد ما فرشناه كده هنرش عليه شويه ملح، وبعدين هنفتح الفرن على درجه حراره واطيه ونحطه في النص، يبقى مولعين الفرن من تحت مش من فوق، لان احنا مش عايزينه يتحرق او يتحمص، احنا عايزينه ينشف خالص عشان بعد كده نعرف نطحنه ونخليه بودره. كده فات نص ساعه تقريبا، ماشي. نديها بقى تقليبه كل شويه كده عشان ايه تنشف من كل الجوانب. بص طبعا القشر نفسه نشف، الروس لسه شويه عشان طبعا فيها ايه عصاره اكبر. ادينا يا جماعه قلبناها اهو، هندخلها تاني الفرن. ادي يا جماعه فات معانا ساعه ونص، قول ساعه ونص ساعتين، لان انا كنت ببطفي الفرن في النص، مش عايز النار تعلى عشان مش عايزه زي ما قلت لكم يتحرق. وادي النتيجه النهائيه. بصوا بعمل ازاي، تقدر تكسروا بيها. كل ده جمبري، تخيل. بص الجمبري بعمل ازاي. دلوقتي بقى تقدر ايه في الهون او في الكبه تطحنه شويه شويه. هطحن بقى الكميه دي كلها واجي لكم تاني اوريكم هنعمل بايه. ادي يا جماعه طحناه. بصوا يا جماعه، بص عمل كميه قد ايه، كميه بالهبل، ومن من ايه، من ولا حاجه. عمل كميه من حاجه كنا هنرميها. تخيلوا يا جماعه كل ده جمبري، دي بودره جمبري كده. يلا بقى ندوق كده. طب والله تحسه جمبري بس مركز، مركز قوي. خلي بالكم من حاجه يا جماعه، لازم ينشف مش يتحرق، عشان في حته اتحمصت معايا زياده عامله طعم تحميص مش لطيف. اللي هو ما اتحمصش قوي، اللي هو نشف بس طعمه تحفه، تحس جمبري بس ايه الماده الخام كده للجمبري. بص بقى ممكن نعمل بيه ايه. نحط عليه شويه ملح، شويه شطه، شويه كزبره ناشفه. انت بقى ممكن انت عايز تحط كمون، عايز تحط بابريكا، ممكن تحط اعشاب مجففه، بقدونس مجفف، شبت مجفف، اي حاجه من الحاجات دي. اعمل الخلطه الميكس اللي انت حابه. بس تعالى بقى كده نشوف نقلبه. قلب بقى كل ده. بص يا جماعه تحفه. انا هزود شويه ملح، احط كده شويه سكر، والله اختراع، وطعمه زي السبرينكلز والحاجات اللي بنجيبها جاهزه، واحلى كمان. اللي ادتني الوصفه دي قالت لي ان هي بتحطها على شوربه السي فود، بتحطها على مثلا ملوخيه بالجمبري، بتتبل بيها السمك انت وخيالك. انا طبعا ما عنديش حاجه دلوقتي اجربها عليها. اجيب شويه بطاطس محمره كده ونرش عليها بالشكل ده. اول بطاطس محمره بالجمبري. اختراع. حاسس باكل. كان في شيبسي بالجمبري كده زمان لو حد يفتكره، والله طعمه هو كنا بنجيبه مستورد، هو طعمه بالظبط. بصراحه اختراع حلو. اللي عنده برضو اختراع عايزني اجربه يبعت لي على طول وانا هجربه. صباح الفل عليكم.